الشاب، أخت الشابة، انتبه من رفقاء السوء. لذلك المثل يقول الساحب صاحب، بل هو العكس، الصاحب ساحب. انتبهوا يا إخوان، يا أخوات، انتبهوا من صحبتك، ولا تتزاعلوا معي عشان شاب. وانت يا صاحبي انتبه، لا تتزاعل مع خويك عشان فلوس ولا عشان بنت. هذه الحياة ما تسوى، انتبه، وكل فقير وقير. لذلك أنصحك أخي الشاب، أنصحك وانت أخت الشابة، لا تتمكجي وتتعطري وتخرجي. سمعتي ولا لا؟ هذا الكلام ما ينفع. عشان كذا أمشي انت كمان، كل فقير وقير، وأنسى الدنيا وبس. نصحناكم.